دزيتك علي. الو، هلا عيني، شلونك؟ اخبارك حبي؟ شلونك؟ اخبارك؟ امورك؟ والله الحمد لله. اي هلا بيكم، هلا. انت وزوجتك غير تجون؟ Okay، هلا بيكم. يا مرة، حضر روحك، اخوك وزوجته جاي. ابو امير، من جاينا؟ يا مرة، جاينا اخوك هو وزوجته. روح دز امير، خلي يجيب لنا فواكه وصمون. ابن ايمن، روح جيب لنا صمون وفواكه، ابوك يقول. بابا، بابا، ماما دزت باب. ها ماما، بابا، ها بابا، ماما دزتني فواكه وصمون. اعطيني الفلوس حتى اجيب فواكه وصمون. ابني، اخذ 25 من مرفبتي وجيب بيها مسواك، امك وصتها عليه. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضلوا تفضلوا عيني، قوموا قوموا سلموا، قوموا جيب، قوموا سلموا، قوموا. السلام عليكم ابو امير، ابو امير، شلونكم؟ السلام عليكم، شلونك عمو؟ شلونك خال؟ اخبارك؟ امورك؟ شلون؟ والله عيني احنا جينا نشوفكم، اللي والله مشتاق لكم، صار لي هواي ما شايفينكم، وصلنا شهر بربيل. والله انا عندي شغل، المرة كانت هم بربيل وياي اخذتها وما لحقنا نجيكم بوقت، ردنا نجيكم قبل السفرة بس والله ما لحقنا. ابو محمود بعد موجود بمنطقتكم لو شلون؟ والله بعده، بس فلش بيته القديم كبير كان، وبنى ثلاث بيوت صغار، اثنين الولدين وواحد الي. والله عيني احنا جينا نشوفكم، يا صارنا هواي، زوجي كان بربيل، انا وياك اثنين، زوجي كان عنده شغل وما لحقنا نجيكم ابد. اي عيني، شلونكم؟ اخباركم؟ ولا تمرون ابد، يلا. اي عيني، شلونكم؟ اخباركم؟ اي عادي عمي، مقبولة عادي، بس شو ماكو الجهال؟ ما جايبيهم؟ والله عيني الجهال عفتهم ببيت عمتهم، لان شوية يريدون يجيبون، صار لهم هواي ما شايفيهم. جبنا ويانا بس قصي. يلا عيني ما نريد نروح. يلا عيني رجعناكم ونقصدكم، تعبناكم، مع السلامة. يلا عيني هم، يلا ورانا طريق. عيني شو اسمه؟ وين؟ ابقى على العشاء. يلا. لا والله حجي ورانا.